بالتوفيق. نعشقو فيها وهي la seule، هادي مولودية ديما كبيرة في الشعب، والشنوي fidèle jamais يولي للور، تلقاه معاها partout في كل مكان. رانا جايين ما راناش خايفين، في ميجا شعلين كاع رانا صادمين، باقي على بالنا partout عندنا العديان، باقي على بالنا partout عندنا العديان. وحنا فردي ليوني. تاريخ كبير واش نحكي واش نخلي، عندنا جمهور partout روحية العقول، عميد الأندية وعلمنا غالي، خضرا وحمرا ونجمة صفرا jamais تحول، راكي في البال نسمع بوحال، ماشي في الدار رانا في دار، واللي تبعنا والله غير المبول، واللي تبعنا والله غير المبول. وحنا فردي ليوني. في 21 الحكاية شحال طويلة، تاريخ مجاهدين مولودية القيرة، ما راناش سامعين بيكم وعلاش الغيرة، اللي قادرنا نقادرو هادي هي السيرة، وصطادي في فريق كامل مشعول، كحل عالشنوي كي نوض الهول، ما كاش لي كيفنا والهضرة معانا قليلة، ما كاش لي كيفنا والهضرة معانا قليلة. بسم الله الرحمن الرحيم. كيفاش راهي تجري تحضيرات مباراة نادي بارادو؟ Bon، السلام عليكم، نشكركم على الالتفاته هذه. Bon، حنا رانا نخدموا كاع واش كاين، نمدو كلش باش نحضروا les matchs تاع ال championnat، نلعبوهم باش نحضروا اللقاء تاع الكاس، ان شاء الله نكونوا à la hauteur. وربي يوفقنا ان شاء الله. ماذا بينا نكونوا كيما صحابنا شيتا شيفو الزاني، وعلاش لا ان شاء الله، و la coupe ان شاء الله تكون senior espoir او junior ان شاء الله. ان شاء الله. باش توعدوا الانصار؟ نوعدوا الانصار ان شاء الله نجيبوا لهم الكاس، وعلاش لا لا، ونطلبوا منهم يشوفوا فينا احنا تايت ماشي غير les seniors، خاطر نسحقوهم يعني. باش تجري تحضيرات المباراة نادي بارادو؟ بسم الله الرحمن الرحيم. التحضيرات تجري في اجواء ممتازه، نحضروا مع المجموعة ان شاء الله مباراة بارادو، وعندنا مباريات اخرى نحضروا يعني كاع المباريات ان شاء الله. ان شاء الله. وهل تشوف ان عندكم امكانية باش تتوجوا بالكاس الجمهوريه؟ طبعا ان شاء الله، على نلعبوا باقي على ربي ان شاء الله، نحضروا ان شاء الله فيها خير. وباش توعدوا الانصار؟ الله ان شاء الله الكاس، انا حابين احنا و les seniors ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي ان شاء الله.